السلام عليكم زبائننا الكرام. توفر وجهز ويانا هذا الموديل. هذا الموديل من الموديلات الاقتصادية ذات الأسعار المخفضة. موديل يتكون من 9 قطع. نبدأ بالكنتور. الكنتور يكون الوجه بلوك MDF 5 ملم CNC تحفير، جودة الأصباغ زائد سيبو. داخل الكنتور راح يكون معاكس عراقي 3 ملم، الظهر ماله معاكس عراقي 3 ملم، قفايص لسهولة الفتح والشد، نرمادة شريطية على طول الباب، الفرشية راح تكون بلوك، كنتور راح يكون عرضه 3 امتار و20، ارتفاعه 2.35 متر. الزاوية أيضا تكون مطابقة للكنتور نفس الارتفاع، أبواب CNC. السرير راح يكون عندنا بهذا الشكل، سرير يكون بلوك أسود وست رجلين، كوموديات، القبغات بلوك، الوجه CNC تحفير زائد شازلون. الشازلون راح يكون عندنا مخزن بهذا الشكل، ميز تواليت راح يكون بهذا الشكل، بابين زائد مجرين، غرفة كلها سيبو تحفير CNC. جزامة راح تكون بهذا الشكل. هذا الموديل راح يكون جاهز ويانا للحجز. سعر الدوشك خارج سعر الغرفة.